النتائج ديال اخر الدورات اللي هي الدورة 9، الدورة 9 اللي تلعبت ال week-end. شباب المحمدية خسر مع اتحاد طنجه 14-0. هلال تمارا نهضت الزمامره 0-0. اكاديمية فينيكس المراكشي خسر مع سبورتينغ البيضاء ب1-0. اكاديمية فينيكس اللي كيشرف عليه واش واحد اللاعب، واش كان عندك ولا لا في الكوكب، اللي هو عادل المغافري؟ شنو وقيته؟ فاش كنتي في الكوكب؟ ما عرفت والله ما عرفت. عادل المغافري. لا، خصك تعطيني غير الحقبة اللي كنتي فيها انت واش. والله ما عرفت منير. وهذا كان من اللاعبين اللي كان استدعاهم سعيد الخضر الله يرحمه للمنتخب الاولمبي انذاك فاش يلاه جا. على اين نهضة بركان فاز على جمعية تضامن عين عتيق 5-0. الجيش الملكي اللي رجع للمنافسات المحلية بعد ديك الخيبه وذاك نقولوا الاخفاق في ال Champions League النسويه، ففاز على النادي البلدي العيون 4-1. الوداد اللي فاز على رجاء عين حروده 7-0. ورجاء ديالو منير. واه ماشي غير استفاقه تبارك الله. ورجاء ايتي عزال اللي انهزم امام الفتح الرياضي 2-1. والبارح كانت مباراة مؤجلة لان الجيش الملكي تراكموا عليه مباريات مؤجلة، كانت بين الجيش الملكي وشباب محمديه. شحال يكونوا داروا؟ فهمتني. المهم شباب محمديه 0. الجيش شحال؟ ولكن منير عاوتاني انت الجيش الملكي فاز ب 22-0. لا بلاتي واحد القضية، راه خاص شي تدخل من الناس المسؤولين. ما بقاش تهضر معانا بحال هكا، حنا ماشي في الجاهلية. الله يرحم والديك، ملي كتهضر معايا بحال هكا وكتعطيني نتيجة وكتهضر على الفرقة حشومه. هادشي اللي قسم الله. stop اسيدي. وشكون اللي غيستوبي؟ انا stop. كاينين ناس مسؤولين، شوفوا حشومه حشومه. دابا انت اش كدير بهذا الشيء كله؟ دابا هذه نتائج كتفوصي بها le rythme ديال تفوصات ال championnat. وكندوي معاك انا حشومه. اسمع بهذا الرقم، فريق اللي مسكين 9 ماتش 0 victoire 0 match nul. ملي بديت معاك هنا وانت 0 victoire 0 9 défaites. سجل جوج الاهداف. تسجلوا عليه 100. يدخل في غينيس. راه ناقص 98. حياك الله توليتي كتشوف شي حوايج اللي ما في 2024 الزمان ديال اللي العام اللي يعني فات شباب المحمدية اللي هضرنا عليه بالطريقة كنتي كتقول صافي هذا هو الفريق اللي غادي كان واقف ضد les FAR وضد سبورتينغ des sélections فاش كان معاهم نسيم الحداوي des sélections كانوا des sélections. اش وقع بين على اين الترتيب ديال البطولة؟ نهضة بركان وسبورتينغ في المركز الاول ب 22. هادو لعبوا les matchs ديالهم، باقي نهضة بركان باقي لها ماتش كنظن مع les FAR. و les FAR باقي لهم جوج مباريات ناقصه، يعني غتكون نديه غيكون واحد الزحام بعدا في واحد الزحام جميل في المركز الاول. نهضة بركان سبورتينغ المركز الاول 22، المركز الثالث الجيش الملكي 19 نقطة، عندها جوج ديال المباريات مؤجلة. الفتح في المركز الرابع ب 18، هلال تمارا المركز الخامس 16، رجاء ايتي عزة في المركز السادس 15، المركز السابع نادي بلديه العيون 13، اتحاد طنجه في المركز الثامن ب 12، الوداد في المركز التاسع 11 نقطة، أكاديمية فينيكس المركز العاشر 7 نقاط هما ورجاء عين حرودة وجمعية تضامن عين عتيق. نهضة الزمامرة في المركز ما قبل الأخير 4 نقاط، وشباب محمدية في المركز الأخير بنقطتين 0 نقطة. بغيتي تعطيهم نقطتين؟ والله تنعطيهم لهم على ديك التمارة. لا خاص شي تدخل عاجل منير والله العظيم. أنا بالنسبة لي اللي هو مهتم بهذا الشأن وبهذا القطاع اللي كاين ديال سميتو يدير شي تدخل، شي وقفه، شي. علاش ما نديرش تدخل؟ انا مسؤول، علاش ما نديرش تدخل؟ علاش منير؟ على الاقل نوقف هذا النزيف وندير شي حاجة. فيها باس منير الا بغيت نيت هذا القطاع ولا هذا المنتوج نزيد به لقدام. كيبقاو فيك الدراري ولا الدريات ولا je sais pas. هاد المحمدية هادشي اللي كتعيشو اصاحبي راه كارثة. الفريق النسوي في الفوتسال مدينة بهذه الطريقة هذه كتعاني من جميع الترتيب. كي جاك؟ كتعطيني دابا الترتيب بحال لا كاين فيه الجديد هذا العام عاوتاني. البارحة منير تحت واحد par hasard واحد اللقطة ديال ناري فين غيمشي ليا ليون مع غالاتا سراي. اسمع نقول لك اللي غتماركي الاولى بالراس واحد الفنلندية internationale، اسمع، واللي غتماركي الثانية المانية. هادو راهم مع لا بغيت نقول لك انا بغيت عندك باش تسكت، كتصد عليا راسي انا. دابا كنهضروا على البطولة ديالنا. انا البطولة ديالي انا على حساب انا نبقى ناخذ الفنيد باش تبقى انت على خاطرك. واحد مسؤول ما هوش في هذا العالم، وانا مالي اش بغيتي ندير لك كاع؟ لا انا لا هاد الناس اللي كيسمعوا لا ما هضرناش على شباب محمديه، كلشي كاع حتى ال niveau راه حنا كنتفرجوا. حنا شوف تقول لي ال classement بحال الناس زعما ال classement راه انت غادي وصافي. شوف على قد الحالة منير، ما بقاش تهضر معايا انا على انا كيبقى فيا الحال وصافي. غنشوف انا فريق بحال هكا كيتعذب وتقول لي 20-0 25-0 وتجيك التعاديه تقبلها. ما كاينش شي واحد ينوض ويوقف ويقول ماذا يجري داخل هذا. واش ما عجبتك انت؟ ما بغيتيش ديرها والو. وإلا المسؤول الاول اللي معني بهذا الشيء ما قالش، اش نقول انا؟ صافي المسؤول الاول على هذا الشيء والمعني بالامر راه ما كاين هنا راه. ايوا راه حنا قتلاتنا خطافي. نقرا لك واحد التعليق ولكن ما تسنيتك حتى تدخل باش ما نجاوبوش عليه حتى المورا الفاصل. علاش كنتي تجاوب؟ السي محمد شرف لا خصو جليسه وخصو شي براد بلا غطا. مرحبا منير. قال لك السلام عليكم السي منير، سيدي وسيدك رسول الله، صدمتوني انت والسي فخر الدين. باش المغرب غادي يستضيف كاس العالم وانتم كتهضروا على اوروبا، قهرتونا بهاد الهضرة، شحال عزيز عليكم التملق. مع احترامي لكم كبروا بلادنا الله يحفظكم. عرضنا ذاك الفاصل اخويا هشام، الجواب على السي محمد شرف بعد الفاصل ان شاء الله. عزيز علينا التملق اخويا فخر الدين حنايا. لا شوف مثل انا والله العظيم ما نكذب عليك صراحة، وكان ندوي معك بالنية من قلبي الخالص. تحية بعد لهذا السي شرف باش نوضحوا ليه بالادب. الا حنا كنا كنهضروا على ال Champions League اللي العالم كله كيهضر عليها، كانت في المخطط ديالنا. الا هضرنا على la Coupe du Monde هضرنا عليه منذ الاعلان ديال صاحب الجلاله على تنظيم المغرب واسبانيا والبرتغال، وتكلمنا بما فيه الكفاية الحمد لله، وماشي مرة ماشي جوج على داكشي اللي كنتوفروا عليه. السي شرف الا عنده l'âge ديالنا واش حضر المشاركات ديالنا والمسابقات ديالنا مع الدول الاخرى، وكيفاش كنا كنقولوا مشات لينا la Coupe du Monde. واش السي شرف كيعقل على السي فخر الدين منين قال لي راه السي عبد الرزاق مكوار في الوقيته ديالو الله يرحمه، قال لك المغرب بعد ما نظمنا واحد Coupe du Monde صغيرة في terrain الوداد، فهمتيني. دابا راه المشكلة اللي كتعيش هو انه كتقدر تتلاقى مع ناس مع الفقه، مع شاف شي حاجة جديدة بالنسبة ليه هو. كينسى بان المغرب الحمد لله سباق بزاف ديال الحوايج. راه ماشي ساهل تنظم ديك الوقيته منير كاس محمد الخامس وتجيب لها فروق اللي هي عالمية. Attention، وماشي سهلة. واحد الوقيته كاس الحسن الثاني 98 في فرنسا وانجلترا، ما عرفت واش شاف الانجليز منين جا ولا. دابا ال problème اللي كتعيش اللحظة، شي واحد كيفيق، انا نقولها بهاد العبارة هذه، كتضربوا الفيقه كينوض، كاين اللي فاق لقى كرواسه، كيصحابو كرواسه جات دابا، هي هذه كرواسه، وهذا راه مشكلة. دابا هاد السيد اللي كيهضر نتوما يا اش بغانا دابا نديرو؟ لا قال لك كبروا بلادكم. لا كبر، واش كبر دابا؟ تكبر بلادك، بغيتي تكبر انت بلادك، راه ماشي انت اللي غتقول شي واحد كبر بلادك، كبر بها انت. ملي تخرج ما تدفلش في الزنقة وما تلوحش القواعط، لوح الزبل في بلاصتو، لوح الزبل في بلاصتو، قطع الشانطي من ممر الراجلين، تقطعوا سميتو، احترم قانون السير، قانون السير. ومنين تبغي تهضر مع شي واحد هضر معاه باللباقه والادابه، ملي بغيت تصيفط message بحال هكا surtout بالادب. راه البشر دابا اللي كنديروا من 2030 خصك انت السي شرف الا عندك l'âge باقي صغير من هنا 2030 تكون مؤدب وتكون مخلق، ومنين تلاقى مع شي استرالي ولا ايرلندي تقول ليه bonjour ولا تقول ليه hello ولا ما عرفتش تقول ليه، ولا تقول ليه welcome welcome ولا je sais pas. انت هكا خصك تكون اول حاجة بعدا بغيتي تكون انت وطني وتكون هذا، والوطنيه تفرق معها الله يرحم باك، عندها مواليها الله يرضي عليك، لا انت ولا غيرك. الوطنية عندها مواليها اللي كيتضاربوا عليها الله يرحم والديك. راه الا قبضتي شي كار ومشيتي جي الزاك ومشيتي غتشوف الناس كيفاش دايرين الله يرحم باك. راه كاينين الناس اللي عاسين على هذه البلاد وخدامين عليها وكيسهروا عليها ليل نهار، وكنقولوا لهم الله يعطيكم الصحة والله يخليهم لينا وهذا الله يرحم والديك. انت خليك في النطاق ديال سميتو، بغيتي تسمع شي هضره اخرى ولا هذا دبر راسك. ما عجبكش هذا الراديو ما هو منير وفخر الدين ما تكلموش على ما كبروش بلادنا الله يرحم والديك. شعل وراه كاين تكبر الله يرضي عليك. ها العار سير اخويا السي شرف الله يرحم باك، واسمح لي اخويا الا كنتي كتهضر وانا نقدر نقول لك face وتجي عندي، ماشي تجي بنادم تجي تكتب شي هضره اللي انت ما قادرش عليها. كبروا بلادكم، علاش كنت واش انت كتسنى تكبروا بلادهم؟ انت واقيلا ما كبرتيش بلادك بحال اللي كبرت بها انايا. انا لا اظن انت لبستي شي قميص وطني ولا خرجتي شرفتي الوطن. يلا حنا باش نهضروا كاع معقول بالحساب. يلا نهضر معاك دابا face، كتكبر بها انت لا مشيتي شي قهوة ولا مشيتي خيمتي في شي بلاصة باش كتكبر بها. الناس راه كبروا بالبلاد الحمد لله وما خلاو ما داروا. بعد يكون شوية لابق ويكون راه ساهل تجي وتكتب. ومرحبا بك في هذا الراديو الا كنتي باغي توضح والله العظيم. مرحبا، ما كنخافوا حتى شي واحد. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.